ممكن اعمل كده كمان. هو بيمشي. ايوه اهو. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده، بصوا ونلف كده نلف. في راجل كمان بيبقى بيعمل وبيحط شكل عليه، بيحط الوان، قصدك بيعمل الوان. الوان بس بتتاكل. ايوه الوان طعام. انا عندي، ممكن اجيب لك، بس اعمل بس الاول الابيض وبعدين ابقى اطلع بقيه الالوان. لا بيعمل وشوش. دي كل دي كميه دي من معلقه سكر، هي لسه بتطلع. ما هي بتسيح بقى كتير. اطلعي اطلعي اطلعي، اديني اديني عصايه تانية كده عشان دي ايه. مالك ايه ده، دي بتاعتي. بصوا هي دي الكميه اللي طلعت من معلقه، دي الكميه اللي طلعت من معلقه السكر. وطبعا ادم مش قادر يستنى فلازم يدوق. وطبعا غزل البنش فعلا غزل. ده كأن ده علم. علم؟ ايوه اهو. ندوق طعمه كده، خدي دوقي طعمه، دوق طعمه. اديني حته كده بس، هو مش هايش كده يعني، مضغوط. عارفين انتوا لما بتجيبوا حاجه هايشه وبتقعدوا تضغطوها عشان تبقى صغنونه كده وتعمل الحته الصغنونه دي. ايه رايكم غزل بنات؟